الزول في اللونيت ما يسمع الزول مقران ان شاء الله تيليم لاباس. Bonsoir à toutes et à tous. Alors, juste une petite information sportive. L'équipe nationale de handball a battu son homologue marocain par un seul but d'écart, 24-23, hein, dans le championnat du monde de handball. Hein. La première mi-temps a été en faveur de nos frères marocains qui ont très bien joué, hein, en première mi-temps. Alors, en seconde mi-temps, l'Algérie a repris un petit peu le compte à son jeu, mais n'a pas pu faire une grande différence. Hein, donc, une différence d'un but d'écart. C'est un derby joué entre deux frères, entre deux pays frères. Alors, le match à mettre aux oubliettes. L'Algérie affrontera l'Islande. Alors que le Maroc est éliminé. Donc حظ سعيد لاخواتنا المغاربه ان شاء الله. في mais عندهم une équipe مليحه تاع الهاندبول. Ils ont très bien joué surtout en première mi-temps. Voilà. الجزائر ولات استعجلت شويه القوه تاعها في الشوط الثاني وما بصح ما كانش يعني يلعب فريمون كيما الهاندبول اللي كنا نعرفوا بكري ليكيب الجيريان. ناقصين بزاف ما نظنش كان يروحوا بعيد. الخطره جايه مع ايسلاند جو بونس كو ما نقدروش حتى نديرو معاهم تعادل جو بونس. غير ذاك ما كان سيربريز مي ما كان كما قلت لكم. الجزائر تمر بوقت صعيب في كلش، في السياسه، في الرياضه، في كلش. ما كانش يعني حاجه مليحه اللي تفرح ولا ما كان والو. حظ سعيد على كل حال الاخوان المغاربه اللي لعبوا مقابله مليحه جو لي فيليسيت نتاعنا حنا. بون ربحوا المقابله بفرد هدف، يعني فرد هدف. يعني نقدروا كنا نخسروا المقابله كيما هما كنا قادرين نخسروا. سيرتو في الشوط الاول ما نعطوش حاجه مليحه، ما كانش حاجه بيان دونك ريان نو فا بلو. الوغ الخبر الثاني كما شفتوا مؤسف جدا sur ma page Facebook tout à l'heure. وين الارهاب مازال يقتل في الناس في الجزائر، ومازال يتم في الاولاد، ومازال الارهاب il est en train d'enduire les familles algériennes. 5 اشخاص في سياره كانوا باش رايحين لكانش بلاصه في ولايه تبسه، وانفجرت عليهم قنبله تقليديه داروها الكريمينال تاع الاسلاميست وحطوها في الطريق. وما يحطوها ديما باش خاطرش قوات الامن ديما يديروا راتيساج من تما باش طيح في ساعه. طاحت في سيتويان مساكن، في 5 اللي ماتوا و3 مجاريح في حاله خطيره. في الحين تم القضاء على إرهابي في عدة كيلومتر على خنشلة، في واحد البلاصة يقولها بودخان. هذه ديما معروفة بالإرهابيين يعقبوا من ثم. واحد زوي من خنشلة جات بحث زوي ما بين تبسة وخنشلة، داروا امبيسكاد و قوات الأمن استرجعت كلاشينكوف بيستولي ميترايور اللي رجعوه كان في يد الارهابي هذا. 3 شارجور غارني دي مينيسيون بوست تاع ترانسميسيون كانوا يهضروا به. 2 تليفون بورطابل اللي استرجعوه من عند هذا الارهابي. وتتواصل العمليه لحد الان في هذيك المنطقه هذيك، باسكو كانوا ناس قالوا لهم باللي كاين مجموعه ارهابيه راهي تدور في هذيك المكان هذاك. هم يروحوا ويجيو على الجبل تاع الماء الابيض هذاك تاع تبسه. ردوا بالكم يا ناس، ردوا بالكم اللي يقول لكم تيروريزم راهو ما بقاش في الجزائر راه يكذب عليكم. انا نقول لكم من اليوم وصدقوني، التيروريزم ولي تيروريست هذو الكريمينال هذو هما مش دي تيروريست، سي دي كريمينال. ردوا بالكم. انا نقول لكم انا اون طونك كونيسور، انا نعرف مليح المجموعات الارهابيه هذو ما همش سي با دي تيروريست. علاش نقول لكم انا ما همش التيروريست؟ سي كوا لو تيروريزم؟ سي كوا سي سا فيان دو مو تيرور، c'est-à-dire يرعب الناس.
بصح ما يقتلش كيما هذو الناس هذو يقتلوا، هذو ناس مجرمين ماهمش تيروريست. نعطيكم مثال. في لو تي ا هذه اورغانيزاسيون تيروريست في اسبانيا. مجموعه هذه اورغانيزاسيون تيروريست في اسبانيا. حتى هما واش يديروا كي يحبوا يديروا حاجه، يحطوا باكزومبل بومب، يحطوها باكزومبل بواحد البوسطه، ولا يحطوها بواحد لا بونك، ولا يحطوها في كاش طريق من هنايا. بصح هما قبل 5 دقائق ولا قبل باش تنفجر يعيطوا بالهاتف لهذيك البلاصه، يقول لهم اهربوا راهي كاينه اون بومب راح تنفجر. يرعبوا الناس، هما يهربوا الناس باش ما يموتوش، ولا بومب تنفجر. يسمى اي سون اون تران دو جوتي لا تيرور في وسط الاخر. هذه يقول لها لو تي ا، هذه لورغانيزاسيون تيروريست. لي تيروريست كاملين تاع العالم ماهمش كيما تاعنا حنا الاسلاميين، هذو الارهابيين هذو. انا كيما نحبش نقول لهم ارهابيين، خاطرش ماهمش ارهابيين، هذو مجرمين، ناس مجرمين، دي كريمينال. يقتلوا هذو الناس هذو، ما يحبوا ما يستعرفوا لا بالطفل الصغير، لا بالمراه، لا بالشايب، اللي يحكموه يسكدوه كما قال الانسان. واش نقول لكم انا؟ نعطيكم واحد علاش نقول لكم كيما هكذا. خطره في جبل، في فيلاج اسمه الرمقه، جاء في غاليزان. هذا في التسعينات، هذا الفيلاج هذا هجموا عليه ارهابيين تاع الجيه. هجموا عليه، على الفيلاج هذا في الليل. كي دخلوا على الفيلاج هذا قتلوا 1100 واحد، 1100 واحد من 12 تاع الليل حتى ل 5 تاع الصباح، وهما يذبحوا ويقتلوا ويضربوا بالشواقر. حتى الاولاد الصغار اللي كانوا راقدين سمعوا العغواث هربوا جراو في عقابهم بالشواقر، قتلوهم، ذبحوهم، قصرهم دمغيهم. الحاجه اللي تحركت في هذاك المكان نحاوها من الطريق. بالك ذبحوا حتى بعضهم بعد، خاطش كانت الظلمه وكانت من هنايا. قتلوا حتى بعضهم بعد. واش بيكم؟ انا نقول لكم واش بيكم. الخرفان ذبحوهم. الدمغين تاع الدواب نحاول لهم دمغيهم الدواب، حاشاكم لي زان نحاول لهم ريصانهم. دونك ناس كيما هذو واش تسميهم ارهابيين؟ الارهابيين حاشا كان يديروا كيما هكا. والارهابيين تاع الدنيا كامله ما يديروش كيما تاعنا حنا. نتاعنا حنا ما يديروا في حوايج هتلر ما دارهمش. راهم يديروا حوايج اللي فريمون سمحوا لي باردون، يعجز عليهم الكلام. J'ai raconté pour les amis qui ne comprennent pas le langage algérien, pour les gens qui comprennent uniquement le français, parce qu'à chaque fois des gens m'interpellent pour me dire il faut parler en français. J'ai juste donné une information qu'aujourd'hui une bombe a explosé au passage d'un véhicule de service au niveau, un véhicule taxi, hein, bien sûr, au niveau de TBSA. C'est un département. Alors, au passage, la bombe artisanale a explosé, elle a tué 5 personnes et 3 personnes sont dans un état très grave. Bon, c'est pas un véhicule léger, c'est un véhicule utilitaire qui prend 15 places ou je ne sais pas. Alors, les trois blessés sont évacués dans un état grave et les 5 autres ont succombé à leurs blessures sur place. Je disais tout à l'heure en langage vocabulaire algérien que les gens doivent être vigilants. Le terrorisme tue encore en Algérie. Il endeuille des familles encore en Algérie. Et j'ai dit tout à l'heure qu'il ne fallait pas appeler ces gens-là des terroristes. Ce ne sont pas des terroristes. Parce que le terroriste, ça veut dire terroriser les gens. Là, ils ne terrorisent pas. Là, ils sont en train d'exterminer, de tuer, d'assassiner. Donc, ces gens-là sont des criminels. Je suis désolé de dire comme ça. Mais ce ne sont pas des terroristes, ce sont des criminels. Nous avons vu des organisations terroristes. Ils sèment la terreur, mais loin de tuer, loin d'assassiner. Mais ces gens-là, ils sont là pour tuer. Ils se tuent entre eux. Donc les terroristes se tuent entre eux. C'est le cas qui s'est passé dans un village dans les années 90, un village situé à l'ouest du pays, à Ghalizane, et le village s'appelle Ramqa. Dans ce village-là, et ce village a été attaqué par un groupe de terroristes du JIA dans les années 90. Ils ont investi le village à minuit.
ils sont rentrés dans ce village, ils ont tué près de 1100 personnes. 1100 villageois qui ont été massacrés. Massacrés sans aucun remords. Ils ont été massacrés. Alors, ils ont abattu par les couteaux, ils ont égorgé les vieillards, ils ont égorgé les femmes, les vieilles femmes, les enfants, même les enfants, les pauvres qui étaient couchés, c'est-à-dire qui dormaient, ils ont été scalpés, tués. Donc, même les animaux, parce qu'ils bougeaient, les animaux, ils commençaient à bouger parce qu'ils ont vu la terreur. Alors, les animaux ont été abattus. Des têtes d'âne ont été retrouvées décapitées, c'est-à-dire les ânes décapités. Ces gens-là sont des criminels. Ils sont même tués entre eux dans ce village-là parce qu'il faisait nuit et ils ne se reconnaissent pas. Certains terroristes ont été tués par à l'arme blanche. C'est eux qui les ont tués. Donc c'est entre eux. Alors, donc, je disais que ces gens-là, ce sont des criminels, ce sont des gens qui sont endoctrinés, hein, donc ils sont là pour tuer, pour faire couler du sang, ils sont dangereux, et c'est pour ça que je lance un appel à la population d'Algérie, et je leur dis, attention, soyez vigilants. Le terrorisme n'est pas encore terminé en Algérie. Il continue d'endeuiller les familles algériennes, comme aujourd'hui, comme vous avez entendu, quand je l'ai mis sur ma page Facebook, les 5 personnes là qui ont été tuées par la bombe artisanale déposée à terre et peut-être explosée en faisant exploser le truc soit par le portable, ou c'est une bombe déposée et le véhicule quand il a passé, donc la bombe a explosé et malheureusement 5 personnes sont décédées sur place et 3 ont été évacuées dans un état grave à l'hôpital de Tébessa. Soyez vigilants, attention, le terrorisme tue encore et assassine encore. Les autorités algériennes ont présenté leurs condoléances aux familles des victimes. Le chef de l'État aussi, à partir de l'Allemagne où il se soigne, il a envoyé encore un télégramme pour présenter ses condoléances aux familles de ces victimes. Le problème, c'est que nous, on l'a dit et on le répète, le terrorisme continuera à tuer, il continuera à sévir si il n'est pas attaqué à partir de ses racines. Si on veut éliminer ce terrorisme, il faut commencer à l'éliminer par ses origines. نعاودها ونقولها للناس اللي ما حبتش تفهم. نعاودها ونقولها للناس اللي ما حبتش تفهم. ردوا بالكم هذو الناس هذو الذباحين راهم مازالوا بارتو. راهم مازالوا بارتو، راهم عندهم السلاح بارتو، وعندهم السلاح سورتو في كيف اسمه في لي ريجيون اللي شويه خارجين عليهم، كيما هذه جويه الريف، شويه تبسه، شويه كنتيس، دونك شويه الحاله خاليه ثم، وهذا اللي كريمينال يروحوا ويجيو على هذاك الجبل الابيض هذاك في تبسه، ويدخلوا على بودخان في خنشله، ويروحوا حتى الجويه الصحراء في الميتة، ومن ثم يترانزيتي ويعقبوا يروحوا للواد، ومن الواد واد سوف، ومن ثم يدخلوا باتنا ويدخلوا الريس ويدخلوا لهذوك الجبال هذوك. راهم مازالوا كاينين ومازال عندهم سلاح كبير، خلاص اللي داو في التسعينات مازال عندهم. داو تقريب 40 نشفع عليهم 40 واش يقولوا عسكر اللي قتلوهم ما بين بسكرة وباتنا، سيدي باراشوتيست. هذو الناس داو لهم اسلحه ضخمه، كانت عندهم اسلحه ضخمه فيهم حتى يعني دي كانون اللي داوهم الناس هذو، فيهم رشاشات داوهم، فيهم داولهم حتى لي توني تاعهم داولهم تاع 40 واحد اللي داوهم. هذو ما ظهروش هذو لي زارم هذو، وينهم هاك حتى كيحضروا كيعيطوا لهم باش يحضروا زعما من الجبل ويسلموا رواحهم، اللي هبطوا وسلموا رواحهم محشوشات، عندهم محشوشات جابوا يتمسخروا بهم، وعطاو لهم هذوك دي سيمينوف هذوك تاع الروس هذوك اللي يتيريو زوج حوايج ويحبسوا. مي السلاح الكبير خلاص راهو مازال متدرج في الجبال، ومازال عندهم في الجبال، ومازال عند البقايا هذو ما يعيطوا بقايا، انا ما نقولش بقايا خاطرش اشاك فوا يطلعوا لهم ناس اخرين، اشاك فوا يطلعوا لهم الناس اخرين، الناس اللي ما يخدموش، الناس اللي عندهم مشاكل، الناس يحوسوا عليهم الشرطه، ولا يحوسوا عليهم الدرك الوطني، ولا يحوسوا عليهم الارمي، ما يلقاو ما يديروا يوليو يطلعوا للجبال ويلحقوا هذا
المجرمين هذو ويبقاو معاهم. دونك عندهم حتى الناس دركا في 48 ولايه تعاون فيهم، عندهم حتى الناس في الخارج اليوم راهم معاهم باتصال. الناس في الخارج معروفين، راهم عايشين في لاسويس، عايشين في الانجليز، عايشين في فرنسا، عايشين في اسبانيا، عايشين في الطليان. هذو دمويين دي كريمينال ذبحوا الناس وقتلوا الناس وراهم اليوم في لي بيي دوروب. لي بيي دوروب ما يحبوش يخليوه باش داير لهم يعطيوهم اللجوء السياسي مساكن. وعلاه باسكو يقول لهم باللي حنا يمسحوا ديما في لارمي بلي لارمي هو اللي كان يقتل هذيك الحكايات هذيك. يخدشوا كان تشوفوا هذاك السمراوي هذاك اللي لعبها باللي راه كان في الجيش كيحاوزوه ولا راه هرب لوروب وراح قال لهم باللي انا هربت خاطرش هما يقولون اقتلوا ما نعرفوش. الساعه فاقوا به باللي قاعد يهضر نابورت كوا. كي راح لفرنسا وقدم الملف نتاعو لوفبرا لوفيس فرونسي دو لا بروتيكسيون بور ديزابارتيد. سالوه قالوا له انت كنت مع في لارمي؟ قال لهم قالوا انت كنت كيفاش كنتوا ديروا؟ قالوا كنا نقتلوا في السيفيل وكنا نقتلوا في يحرشونا يقولوا لنا روحوا لهذيك البلاصه، روحوا حنا بعد نلبسوا كي لي تيروريست روحوا نقتلوهم. قالوا واحد الضابط تما قال له مالا انت مجرم ولا ثم الاخر ولا رجع؟ قال له لا، قال له انا ما قتلتش معاهم. قال له كيفاش ما قتلتش معاهم؟ كنت تقول بلي يلبسونا ويقولوا لنا روحوا ولا رجع؟ قالوا لا. قالوا مش كاك. قالوا انا ما فهمتنيش، انا ما نعرفش نهضر مليح الفرنسيه. قالوا ها فهمنا مليح واش حبيت تقول. جابوا له حتى واحد يترجم قالوا له تفهمنا واش حبيت تقول. قال لهم انا كنت نوصلوهم برك. قالوا كيفاش توصلهم؟ انت كنت معاهم تقول نقتلوا وبعد تقول نوصلوهم، وكيفاش توصلهم؟ كنت معاهم تشوف فيهم كيفاش يقتلوا. لا قالوا ما شفناهمش. قالوا ها فهمنا. قالوا باللي احنا نحطوهم 15 كيلومتر وهما يروحوا يقتلوا ويرجعوا. قالوا قبيل كنت تقول باللي كنا احنا نقتلوا وكنت نشوف في العسكر يقتلوا ودركا تقول باللي نحطهم 15 كيلومتر. قالوا انت 15 كيلومتر تشوف انت كيفاش قاعدين يديروا. على هذاك ولاو طيشوا له الدوسي نتاعو قالوا له عندك شهر باش تمشي من هنا من فرنسا ولا نسلموك لي زوتوريتي الجيريان. وعلى هذاك هو ولاو ساعه خرج وراه هرب من فرنسا وراح. الناس هذو مازالوا معاهم كما قال واحد مازالوا يغلطوا في الناس ومازالوا يسبوا في الدوله ومازالوا يسبوا في الجيش. كما نسمع فيه واحد السيد راح لفرنسا عطاو اللجوء السياسي ومازال ويطاكي في يسب في الدوله ويسب في شو يقولوا في الجنرالات ويسب منها. واش يقول لهم؟ يقول لهم انتوما راكم مازلتوا تشيتوا لفرنسا وتقوضوا لفرنسا ومن هنا الور كو هو راه عطاو له بون مينتون جو سي با عنده باسكو من بعد وقيلا جبد نحى عطاو له لا كارت سيجور نحى هذاك ني بلي كوفر بار كيف اسمه بار اللجوء السياسي. دونك كما قال واحد في اي لحظه يقدر السيد هذا كون يدير غلطه يقدر يجيبوه للجزائر ما كاش مشكل باسكو هكا ما عندوش هذاك الستاتيو تاع ريفوجي ما عند ولا تاع كيف اسمه ستاتيو تاع ريفوجي ما عندوش. الوغ دونك الناس هذو يسبوا في الناس ويتهموا في نزار ويتهموا في الجنرالات باللي راهم صحاب فرنسا وراهم حباب فرنسا وراهم ما نعرفوش ايه. الوغ كو هما بعد راهم عايشين في فرنسا وكانوا ناس ثاني راهم في الانجليز ما حتى سمحوا حتى في الناسيوناليتي الجزائريين سمحوا فيها وراهم يغرقوا في الاولاد ويقولوا لهم اخرجوا كسروا ديروا منا. وهذا الناس كل محسوبين على التيار الاسلامي نعرفوهم واحد بواحد ونعرفوهم حتى واش كانوا حتى نهار كي كانوا يخدموا في مع الدوله يعني كانوا دي فونكسيونير مي كان عندهم ان بونشون مع التيار الاسلامي. واليوم راهم موجودين في الانجليز في لا سويس في لا بلجيك في الايطالي في لا غروند بريطاني في فرنسا وهما اللي اليوم يساندوا زعما في الحراك ويزعلوا منها. الوغ كو هما الشيء اللي بيهم هما يحبوا يرجعوا تاع التسعينات باسكو في التسعينات ما نجحوش صدير نجحوا ولاو كما قال واحد يا اخي كانوا باش يديروا انقلاب وفشلوا فيه. اليوم مازالوا هذا الناس هذو يدعموا في الناس هذو يدعموا فيهم بالصوارد يدعموا فيهم حتى بالاسلحه يدعموا فيهم بكلش. دونك انا نقول للناس ردوا بالكم الناس اللي تروح تغامر الناس اللي تغامر وتروح تبات في الشريعه ولا تروح تبات في جيجل في الجبال. كانوا ناس ولاد ما يعرفوش. انا نقول لهم عليهم واللي يسمعوا فيا راكم قاعدين تلعبوا بالنار وراكم قاعدين توصلوا في ولادكم باش يدمعوا. ما تبعثوش ولادكم يكومبيو في الجبل. انتو تحسبوا فيكم راكم في لا سويس ولا واش بيكم هذا؟ واش بيكم هذا مدوخين شويه انتوما ولا واش بيكم؟ الاولاد يهزوا دي طونط ويروحوا يكومبيو في الشريعه ولا يروحوا يكومبيو في جبل بابور. جبل بابور معمرها ارهاب. واش بيكم هذا؟ واش بيكم يا ناس؟
مازلتوا تحسبوا فيها لا سويس الجزائر ولا لا الجزائر راهي مازالوا الارهابيين بارتو في 4 كوان دو بيي، باش نقول لكم انا في 4 كوان دو بيي مازال التيروريزم. علاش؟ كما قال العمار يا ربي يرحمه، قضينا على الارهاب ام بصح الجذور نتاعو مازالت، لي فاكتور نتاعو مازالوا هما حبيتو ولا كرهتو، هذا هو الصحيح. وديجا كيما قلت لكم السلاح اللي داوه في التسعينات كامل مازال انتاكت، راه برا ما دخلش خلاص للتكنات. الخطره هذه في تيزي وزو شفتوا لارمومون اللي حكموه كامل في واحد الحفره في واحد الكاسمه مدايرونها يضربوا فيها الارهابيين، شفتوهم؟ دونك ان بو بارتو، في باتنا، في سطيف، في جيجل، في راهم مازالوا كاينين بزاف اللي ما هبطوش، والسلاح راهو يطيشتم عندهم، ومازالوا عندهم اتصال مع ناس يخدموا معاهم، كل خطره يحكموهم من قوات الامن، كل خطره يديروا، مي راهم مازالوا كاينين ويخدموا معاهم حتى في وسط البلاد، راهم يمشيو ويخدموا، حتى كانوا اخرين يخدموا حتى في دي فونكسيونير، وهما سو سون دي اسلاميست. دونك ردوا بالكم، ما تجازفوش، كونوا دي فيجيلون، ما تسافروش في الليل. في الليل علاش تسافر في الليل؟ كانوا ناس ربي يهديهم حب يروح للجزائر من باتنا ولا من خنشه ومن تبسه يحكم طوموبيل على الساعه تاع الليل ويجي رايح. مي انت توصل روحك للمشاكل يا راجل، وليه تسافر في الليل؟ واش كاين؟ علاه نمشي نسافر في النهار؟ نمشي في النهار ويا ربي، نمشي في النهار ونقولوا يا ستار وستر، راك في الجزائر ماشي في سويس. ردوا بالكم الناس، حنا نقولوا لهم دبر راسكم، راكم تشوفوا كيفاش الناس كيما هذو مساكن على غفله، بوتيتر كانوا يستناو في باسكو راهي كاين دوكا راتيساج ما بين تبسه وخنشله والواد، راه كان راتيساج نتاع لارمي، بوتيتر داروها بالعاني باش كي يعقب هما عارفين يديروا كيما هكا، كي يعقبوا لي كاميون تاع لارمي يفجروا في وسطهم قنبله باش كي تفجر على بالك لارمي مساكن يبداو يصوتيو من الكماين ويبداو يهربوا، والاخرين يوليو يتيريو عليهم من كل بلاصه. جا ربي جات هاك تشوفوا جا فيكول يوتيليتير نتاع سيفيل السلطه قتلوا ناس بابرياء، راحوا ضحيه على غير شيء. وكما قلنا لكم راهو التيروريزم في الجزائر ما يتنحاش، وكاين ناس في السلطه ما حبوش باش ينحيوا التيروريزم، بالعاني حبوا يبقى الارهاب هذا يبقى ديما في الجزائر. علاش حبوا ديما؟ باسكو يقول لك اليوم تخليونا حنا نقعدوا حنا اللي نسيروا، ولا اذا حبيتوا نروحوا هنا ويجوكم هاد الذباحين كيما بغيتوا. هم يحبوا يديروا كيما هكا. والعماري بعد علاش استقال؟ على جال الشيء هذا استقال العماري، وعلاش النزار خرج روترات، وعلاش من هنايا على جال هالفكره هذه، خاطرش هذو اللي عيطوا لهم استئصاليين، وانا ثاني انا معاهم، انا ثاني استئصالي، خاطرش انا ما نستنى حتى واحد اللي يذبح الاولاد باسم الاسلام ويغتصب بالنساء باسم الاسلام ويقتلوا ناس باسم الاسلام، قال لا ارواح سيدي يعرف الله عن سلف. لا يا اخي العزيز، ما يعرفش الله عن سلف، خلاص اروح نشرعوا لك واش قتلت واش ذبحت الناس، واروح الساعه نشوفوا كيفاش نروحوا للناس هذو اللي قتلت لهم والديهم واللي ذبحت لهم اولادهم واللي اغتصبت النساء نتاعهم، اذا سامحوا لك هما معليش روح السماح، مي باش يسامح لك الدوله ولا الدوله ما تسامحش. هذه هي الدوله ما تسامحش، الدوله نورمالمون كاين قانون. كيفاش واحد يسرق بارابول تضربه ب5 سنين حبس، وواحد يذبح طفل ولا يذبح عائله كومبري قال عف الله عن سلف؟ علاش؟ باش تبقوا انتم في حاكمين البوفوار. نعلو الشيطان شويه ماشي كذا. هذه هي المغالطه. روح جيبوا المصالحه، وين هي المصالحه هذه اللي يقولوا احنا صالحنا الشعب؟ وين هي يا اخي؟ هذه المصالحه هذه اللي درتوها هبطوا بها دي كريمينال راهم قاعدين يخدموا في وسط البلاد. روحوا هضروا معاهم. كاين بن حجار هذا راهو في البويره، روحوا هضروا معاه وقولوا تراه راك روبونتي، راك انت حطيت سلاح، تشوف كيفاش ما يديرش عليك ذنب سور بلاصه. روحوا هضروا معاه او اليوم روحوا هضروا مع بن عيشه هذا اللي حكموه في المغرب وسلموه، روحوا هضروا معاه وقولوا راك روبونتي ولا راك من هنايا. روحوا هضروا معاه تشوفوا. دونك الناس هذو راهم كيما قال لك حنا كنا نجاهدوا، ما قالكش حنا رانا غلطنا ولا الواحد كي روبونتي ويسمع غلط يجي قال ولدي سامحوا لي انا ما غلطت ومش قتلت حتى واحد وما درت حتى واحد، سامحوا لي راني غلطوني الناس. هذا هو اللي روبونتي. مي السيد يقول لك انا تفاهمت مع الدوله، انت تقول له راك روبونتي، تمسخر بروحك ولا تمسخر بالناس ولا تحب تهف الناس اللي هبطوا كاملين. روحوا هضروا معاهم اليوم، مازالوا اليوم روحوا سقسيو على بن حجار في البويره او في البويره، او مازال يبيع في الاعشاب ويبيع في واحد الكريمينال هذا كان امير. روحوا هضروا معاه، ترى شي قولوا له ترى انت راك هبط راك اليوم يقولوا حنا قادرين نرجعوا. علاش؟ باسكو الدوله الناس اللي في الدوله ضعاف. لو كان جاو الناس ما مش ضعاف واحد كيما هذا روحوا ديوها لتونس برك هذه الهضره هذه تشوفوا، روحوا ديوها تشوفوا كاينش بلاصه في المغرب ترى شي هضره بلاصه كيما هذه. حنا نتاعنا حنايا فاشلين
فاشلين في سياستهم، فاشلين حتى لا في يقولوا لك ماهمش قوه الامن، الجيش والشرطه والدرك الوطني ولي غارد كومينو، هذوما راه الجزائر راحت. هذو حابين غير ساكتين في الامان. اسكتوا برك ضرب النحو في الامان، خلي بالك ما كان والو. حتى هذه ما نعرف كيفاش يعلنوا عليها، هذه نتاع لي 5 اللي ضربتهم من بوم، كانوا يقول لك بالك من بعد يقول لك راهو لغم نتاع فرنسا. هذه يكذبوا على الناس ويهفوا في الناس. على كل حال كما قلت لكم il y a aussi pour nos amis francophones un terroriste a été éliminé. Je vous lis le communiqué du MDM, du ministère de la Défense. Dans le cadre de la lutte antiterroriste et suite à une embuscade tendue à Oued Boudkhen, près de Khenchla, un détachement de l'armée nationale populaire a abattu cet après-midi 14 janvier 2021 un dangereux terroriste et a récupéré un pistolet mitrailleur de type PKK, 3 chargeurs garnis de munitions, un poste de transmission radio et 2 téléphones portables. Voilà, c'est le communiqué du MDN. Donc كما شفتوا هذا الارهاب مازلنا وكانوا اخرين هذو اللي يحبوا يهفوا الناس. هذو كي تقول له كيما يقول لك علاش التيروريزم رجع كيما كي رجع النزار رجع التيروريزم. يعني شوفوا يعني كيف يحبوا يهفوا الناس، يحبوا خاطرش يلقاو غاشي ما لقاوش شعب. لو كان لقى شعب يقولوا انتم تتمسخروا بينا حنا دوكا نزار دوكا. ولا كيما قال لهم قبيله واحد هذا نتاع كان واحد يعيطوها المغربيه، نرجع عليها ان شاء الله. هذا المغربيه اللي كانت نتاع كيف اسمه تاع ولد عباسي المدني، المغربيه هذه نتاع ولد عباسي المدني. لي زيميسيون تاعهم تبثهم من لا غروند بريطاني، من الانجليز. قبيله نسمع فيهم واحد السيد عيط له قال له انتم من الصباح تهضروا على الجيش. يا ولدي حبيت تقولنا بلي ما كانش الارهاب في الجزائر. قال لكم الاسلاميين قتلوا وذبحوا وداروا منا. واش يريبوندي له هذاك اللي كان او هارب حتى هو رايح في الانجليز؟ واش يريبوندي له زعما؟ ولا حتى هو كالصحفيين هو كان ما نقولش واش يكون. الور قال له ايه صح نزار، واش تسنى من النزار اللي كان يهز هو بعد قال لهم بلي نهز يطلع لي زار ونقتل في الناس. شوفوا يعني كيفاه، يعني كيف يهفوا الناس. جنرال يقول له بلي كان هز السلاح ويضرب في الناس يعني. ويعيطوا للنزار ويعيطوا كيف اسمه كيف يقولوا التوفيق والعمار، ويعيطوا لهم السفاحين. اذا واحد يقتل التيروريست يسمى سفاح، يبقى احنا بعد سفاحين وفيف السفاحين. انا نقولها دوكا اذا باش نقتلوا لي تيروريست ونسموه سفاحين يبقى نفيف السفاحين. فوالا دونك تشوفوا كيفاه الناس مازالوا يهفوا في الناس ومازالوا درك الناس هذو اللي حاكمين دوكا الحكم ظهروا الضعف نتاعهم. خاطرش نورمالمون واحد اللي قاعد يبلاغي من غروند بريطاني ويبلاغي ومنا انا تو سويت بار لو بيي نتاع لومباساد نتاع الجزائر في لا غروند بريطاني كاين قانون تو سويت ندير دي زافوكا ونروح معاهم لا جوستيس. لازم هاد الناس هذو كيما قالوا يتحاكموا، خاطرش قاعدين بريميرمون يزنسيت لا فيولونس وقاعدين يسبوا في الناس وقاعدين والله لو كان يكون في الماريكان بعد لو تكون دوله قويه هذه هي. اذا واحد ما عندوش اللجوء السياسي نطلب نجيبو. خاطر كانوا بزاف الناس ذبحت ناس وهربت راهم ثما. علاه ما ديروش باش تجيبوهم؟ بوركوا؟ علاش تشوفوا واحد اللي بلاكي تجيبوه، واحد اللي قتل وذبح هرب ما تجيبوش؟ نو مسيو. كاين الناس لو كان هنا والله ندير نعيط لومباساد اللي في لا غروند بريطاني نقولوا تو سويت فو ديبوزي. خلينا من الناس اللي لومباساد والله نبعث من زير الناس يروحوا كيما قال واحد يديروا دي زافوكا كونتر هذا السيد هذا اللي ها واش يقول ونجيبوا قدام العداله. راك تقول بلي هذا النزار قتل وذبح، اعطينا لي بروف. انت تقول اعطينا لي بروف، خلينا نروح نعيطوا للنزار نشرعوا. انت تبلاغي انتم ذبحتوا الناس وذبحتوا الاولاد قتلتوا واش يقولوا ولاد صغار ذبحتوهم، النساء اغتصبتوهم باسم الاسلام وهربتوا ورحتوا تقولوا بلي النزار ذبح وفلان ذبح. تسمسخروا بالشعب. دونك الشعب علاش عنده الحق بن زدير يقول لك غاشي. تلقى الناس كيما قال واحد تروح تشوفوهم في لي كومونتير واش يقولوا لهم تضحكوا تموتوا بالضحك على لي كومونتير تاعهم باسكو الناس مساكن مغلوبين على امرهم. ما نعرف بيتيتر من بعد ان شاء الله نرجعوا نهضروا على الحراك شويه بعد دونك كيلكو مينوت نعاود نرجع لكم. بور لانستون نقول لكم قيمه هنا يا توتالوغ.